عندي كده اللهم صل على النبي كيلو ونص برتقال استفندي اهو. ما ينفعش بقى يبقى موسم الاستفندي الحلو ده كده وما نعملش منه تحليه حلوه. عندي كيلو ونص وعندي قلت لكم عندي اللهم صل على النبي كيلو ونص استفندي، وعندي كده ثلاث معالق كبار سكر، وعندي 3 معالق اللهم صل على النبي نشا، وجوزة الهند دي حسب الرغبه وحسب يعني ايه ما هعمله على قد ما تاخد. تعالوا واجيب كيس فانيليا. تعالوا شوفوا بقى نعمل التحليه النهارده الحلوه دي ازاي كده. شوف البرتقانه كده نصين زي اللهم صل على النبي زي البرتقان البلدي كده. شق البرتقانه كده نصين كده. هشق البرتقان كده واحصره اهو. بينزل ميه على فكره اكتر من البلدي وبصر اهو. بصوا فرمته كده، واللي هينزل منه العصاره العاديه دي، العصاره البلاستيك العاديه دي، واللي هينزل منه هي هتحوش بقى البذر وهتحوش الحتت اللي فيه اللي هي هتنزل كده، عشان انتوا عارفين ان الاستفندي الفصوص بتاعته سهله عن البرتقال التاني. هحصره كله بقى كده زي ما انتوا شايفين كده اهو. عصرت البرتقال كله اهو. الاستفندي يوم كوبايتين وحاجه بسيطه من الكاسات دي، الكوبايات دي. هنزل بقى بالسكر زي ما انا قلت لكم كده. ادي السكر وادي النشا، وهنزل بالنشا. اجيب معلقه بس واحط ورقه فانيليا. مش هحط حاجه تاني خالص كده. والسكر والفانيليا كده تدوب كامل علشان لما احطها على النار ما تكلكعش مني على النار كده. دوبت الخليط كله كده مع بعضه. هروح بقى اوديه اللهم صل على النبي على النار، واحطه على نار متوسطه واقعد بقى اقلب فيه كده. انتوا عارفين ان النشا ما بتتسابش، تقعدي تقلبي فيها كده لما تستوي معاكي خالص. بصوا كده قعدت اقلب فيها كده، مفيش كلكعه ولا اي حاجه. ما شاء الله على ما جابت القوام ده، القوام الحلو ده كده كده. بصوا بقى كده هفتح عليها بقى عليها النار اهي، سايله كده وحلوه كده. هجيبها بقى اهي قوامها حلو ازاي. اللي وصل معايا لغايه هنا يحط لنا لايك واشتراك كومنت حلو كده. ربنا يخليكم يا رب، ما نحرم منكم يا رب ابدا، داخل مصر وخارج مصر والامه العربيه كلها زي دول كده اهو. جبت كوبايه فيها حبه ميه كده. هعمل الميه كده في الكوبايه بلها، واحطها في الثانيه كده وبلها وبل التالتة. ابلهم علشان ايه؟ هحط فيهم الخليط ده اهو. اعمل التالتة كده واجيبهم بقى، واجيب الحله وانزل الخليط ده في قلبها، في قلب الكوبايه كده اهو. لو في اي حاجه بقى بره اتعصت ولا كده همسحها اهي. الكوبايه كده هعبي بقى الاتنين دول الاخرين زيها هما 3 كوبايات كده. هدخلهم بقى التلاجة، هدخلهم التلاجة ساعتين، وبعد ما يجي الساعتين يبردوا اطلعهم من التلاجة واوريكم هنعمل فيهم ايه تاني. كده ساعتين 3 في التلاجة، والكوباية التالتة ما شاء الله يعني اتاكلت من التلاجة. على ما جيت اطلعهم لقيت الكوباية التالتة كده اتاكلت بألف هنا وشفا للي كان. بصوا بقى كده طلعها ازاي. تحط صباعك كده بس تفتحها كده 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 اهي. ايه الحلاوه دي. واجيب سكينه اقطعها بقى كده. بصوا بقى لا تخينه قوي ولا رقيقه قوي اهي. اقطعها كده اهي. قطعتها. هعمل الكوبايه التانيه على فكره كده، واجيب اللهم صل على النبي جوزة الهند دي افضي حبه في طبق كده اهو. واجيب كده طبق نضيف كمان معايا، واخد المكعب ده كده وبايد بقى ناشفه
بالجوز الهند دي ما شاء الله تحليه. وعلى فكره طعمها حلو قوي، علشان انتوا عارفين اساسا اليوستفندي طعمه حلتها كده، واعملها كلها بنفس الوضع كده. واحطها كده على جوز الهند كده من الناحيتين الاتنين، هي متماسكه ما تخافيش، عشان انتوا عارفين ان هي نشا وبرتقال مش اكتر من كده. اهو ونزل الجوز الهند اللي عليها كده، ورصها بقى واحده فرح واحده كده بالراحه اهي. اهو هاجي كده اللهم صل على النبي، عندي سوداني او اي مكسرات ايه هي عندك، هتحطي ده عليها من فوق كده، مش عايزه تحطي ما تحطيش، بس والله العظيم طعمها جميل جدا. عارفين عامه الاستفندي طعمه حلو، ما حطيتلوش اي اضافات خالص، حطيت له نشا بس وسكر وورقه فانيليا مش اكتر من كده. تحليه جميله قوي، وما بتاخدش 3 دقايق او 5 دقايق بالكتير عمايل، بتحطيها وتسيبها تسقع في الثلاجه، وبعدين بتقطعيها اهي كده. كانت تحليتنا النهارده، واللي وصل معايا لغايه هنا يحط لي لايك واشتراك، كومنت حلو كده، ربنا يخليكم يا رب، ما نحرم منكم يا رب ابدا، داخل مصر وخارج مصر والامه العربيه كلها. اتفضلوا اتحلوا معانا وتشوفوا وشكم على خير، ومع السلامه.